hate a kiss, and I can you with us forever. I said I'm about to go to war. Girl, I'm more fun to see you again. welcome back to my channel. كما ترون لدينا تحديث جديد. أنا حرفيا سعيدة جدا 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 جدا. انظروا، وما هذا؟ في البداية أريد أن أشكركم على 100 مشترك. شكرا لكم كثيرا، وأتمنى أن نصل إلى 200 قريبا إن شاء الله. بنا في البداية سوف نرى ماذا يوجد هنا. مجاني 13 درهما. انظروا، في البداية أنا أستطيع أن أشحن، ولكنني أهلي لا يثقون. يقولون مثلا سوف نتعرض للسرقة. هم يستطيعون أن يشحنوا لي، ليس مثلا يقولون مثلا يعني تفاهة، لا بالعكس عادي. ولكن هناك خوف. هي بنا هنا مشكلة، فلنستكشف مع بعض. حرفيا أنا أعتقد أني سوف أكون من الأوائل الذين ينزلون على التحديث. في البداية هذا سوف يكون أول تحديث لي سوف أصوره. أو ماي جاد، جزء جديد. ما هذا الشيء؟ ماتشينج سناكس كوبا. ما هذا؟ في البداية انتظروا لحظة، انتظروا أبوي، انتظروا. توجد هنا. كم سعرها؟ ناشط. المهم بنا فلنأخذ شخصيتي. هذه كنت يا فتاة احتشمي. هنا لدينا الخزائن وحلق. لا، ما هذا؟ ألا فقط دمية. المهم خزائن. وهنا هذه توضع في العينين، أو لا أعتقد أنها للأطفال. المهم حمامات. أكرمكم الله. لدينا هنا الشاور. أسفة يا كويني، ولكن سوف تتبللين. أنيميشنز. انتظروا. المهم هنا لدينا مسبح للصغار. هيا تعالي حبيبتي يا كيوت. ما هذا؟ المهم تفاداكي هنا. أحببت الملابس والمحفظة وأحمر الشفاه. حرفيا نايس. وعربة الآيس كريم، أحببت هذا، أعطيني إياه. المهم يبنا الغواصات، ولا أعرف ماذا تسمى. المهم نحن في المغرب نقول الكمارة. بنا لدينا أحببتها. ياي، ثلاجة، عصائر، مجلس. المهم كرسي. المهم كرسي لا أعرف ما واو، ولكن حتى سلة القمامة لم تسلم. المهم مسبح الكبار. هيا يا عمو. أحببت هذه. هيا حبيبتي، هيا. أنيميشنز. برافو، بابا فرحان. المهم هذا هو المهم مكان جديد جميل رائع. طيبين. الآن فنستكشف أشياء أخرى. الآن سوف نقوم باستكمال اكتشاف. لدينا هنا، أين ذهبت؟ هنا. ثم كان حرفيا لم ألاحظه. لا، انظروا. المهم رجل، امرأة ورجل. نعم. أسرار. ما هذا؟ المهم هذه المرأة تبحث عن حقيبتها. أظن أنني قد وجدت هذه الحقيبة في محل ما. المهم الآن سوف نمر إلى الأسرار، فأقوم بالأسرار التي أعرفها. لدينا زوج مر إلى هنا. لدينا هذه السفارة، أخذها. لحظة، أين ذهب؟ المهم هيا بنا.
هذه الفتاة التي تكون هنا واقفة. المهم نعطيها الصفارة وتسفر، وانتظروا لحظة سوف أقوم بإعادة الشخصيات. لا أعرف حرفيا حتى ماذا حدث. ما هذا الضياع؟ ألو انتظروا لحظة، سوف أحاول يعني هكذا. سفري يا أستاذة. أوه هدية، هيا بنا. فقط واحدة. المهم فلنستعمل مع بعضنا البعض. في النهاية أريد أن أخبركم أنني حرفيا لم أعرف أي سر من غير ذلك. حرفيا بحثت لا يوجد أي سر حرفيا، يعني هو يوجد ولكن أنا لم أعرف. الآن سوف نرى الباقات التي قد نزلت مع التحديث. كم من باقة؟ لحظة. vacations. لا ليس الفاكيشن هاوسز. في الحقيقة أنا أتمنى لو أستطيع أن أشتري أني تلك others. المهم أتمنى كنت أستطيع أن أشتري فقط هذه الباقة. حرفيا ثمنها جيد ممتاز ولكن الحياة صعبة. So and that's all, and always remember be yourself and don't be jealous. وداعا، ألقاكم في فيديو الأسرار. وداعا جميعا.